السلام عليكم شباب، اليوم حبيت انزلكم الطريقة وهي تنزيل البرامج للايفون من هذن البرامج الصيني. okay، هذن الثلاث برامج تنزلوهن، راح اخلي لكم الرابط باليوتيوب. تالي تنزلوهن ثلاثتهن سوية، او يعني كل واحد بحب كيفكم اللي يعجبكم. المهم من بعد ما ننزلهن، okay، راح نثبتهن، ثبتن اعتبارا ثبتن وكملت كل شيء. هذا البرنامج يفيدني لان احنا نعرف انه البرنامج الصيني، ال market الصيني، يكون ثقيل، التحميل مالته بطيء كلش. فاللي نسويه ننزل هذا البرنامج، راح يساعدنا على التحميل يكون اسرع، لان ال server راح نخليه على ال internet download، internet download manager. okay، نجي نفتح ال internet download manager نخليه. okay، عندك هذا التطبيقين، عندنا الماركتات الصينية. أول شيء فرضا نفتحهن هسه، نفتح هذا البرنامج الصيني. كيفك تريد تثبته على اللابتوب او ما تثبت على الايفون التليفون مالتك، او ما تريد تثبته على راحتك. المهم نجي هنا على هاي، okay، فنكتب بالبحث مثلا Sygic Iraq. كتبنا Sygic Iraq لحد ما يطلع لنا. تالي نروح على هذا البرنامج نفتحه. هذه ما ينزل يعني مفتوح، هذا serial number. اللي يريد يبحث بالنت ويدوره يخلي ال serial number، عادي مو مشكله. المهم راح نعطيه try، انا راح يفتح لي try. okay، نشوف البحث Sygic Iraq نت ويتابع. نجي نكتب ال Sygic Iraq، Sygic Iraq، راح لنا بالبحث Sygic Iraq. okay، هذا Sygic Iraq، هذا طلع لنا Sygic Iraq. شوفوا، نجي من هنا نعطي تحميل، نعطي تحميل منه، راح يتحمل عندنا. شو نسوي احنا؟ نوقف البرنامج من هنا، راح يطلع عندنا. هسه نوقف البرنامج من هنا، نفتح هذا التطبيق HTTP Debugger. okay، نفتح هذا التطبيق، راح يفتح عندنا، هذا هو. لحظة، okay، راح يفتح عندنا هذا التطبيق. راح مو احنا وقفنا، نوقفه هسه هيجي. ترى راح يطلع عندك المعلومات هنا عن التحميل. هسه يطلع لك شوي شوي. okay، لحد ندور بهذا، ندور يطلع لنا IPA، الصيغة مال برامج الايفون. okay، الصيغة مال برامج الايفون، ندور واحد واحد لحد ما يطلع لنا. يجي هسه شوي شوي. المهم هسه ندور، يظل يطلع لنا، نظل ندور لحد ما نشوف صيغة IPA، IPA. شوفوا هاي الصيغة لحد ما نلقاها IPA. شو نسوي؟ نحدد هذه النسخة كلها. okay، نسوي له نسخ copy، تالي نطلع منه، نروح على internet download manager. okay، internet download manager، اضافة رابط. هسه راح يطلع لك هو منسوخ بوحده، تعطيه حسنة. شنو راح يطلع لك؟ راح يطلع لك الحجم مالته 306 ميجا بايت. طيب بدء التحميل. التحميل عندي هسه كلش تعبان لان وقت الذروة، واذا بالليل يكون افضل. okay حبايب، اعتبارا حمل هسه عندنا، كمل كل شيء حمل. هسه حملنا البرنامج ال Sygic، Sygic Iraq. هاي نعطيه مسح من هنا، مو مهم تريد تعطيه مسح او لا. المهم نطلع منه، نغلق هذا البرنامج، نفتح هذا البرنامج ال PP 2. okay، نفتح هذا البرنامج، انا فاتحه سابقا القاه هنا. المهم اذا عندك jailbreak تروح منه، okay، واذا ما عندك jailbreak تروح على هاي. هذن هم تقدر منها تنزل تطبيقات. اذا تريد تنزل تطبيقات مرة الاخ منا. okay، هاي Sygic، هذا اللي اذا تريد تطبيقات اللي انت ما عندك بتليفونك jailbreak، تروح هنا على هاي تفاحة. بس اذا عندك jailbreak تدور بهذا ال App Store اللي بداخل. المهم، هسه احنا نريد ننزل البرنامج، نروح هنا. okay، هسه انا ال Sygic منزله. المهم، اريد اضيف التطبيق مرة الاخ، ينضاف عادي مرتين، مو مشكله. نسوي له add. تعال نشوف وينه. انا خليته على ال desktop، هذا هو. okay، راح انا اخلي، راح ينضاف هسه، انضاف اعتبارا. شنطي انطي؟ بس انطو تدوير، هاي العلامه. okay، ماكو كل اي مشكله، تنزلوه وعادي. هسه انا مثل هذا ال device 6 منزلها وحاذفها، راح تنزل هيجي تطو، راح هسه شوي راح ينطيك ينزلها بالتليفون. ماكو اي مشكله، راح تنزل بكل سهوله، لا تسوي مزامنه ولا شيء. هاي ما تتاخر، يعني هي مزامنه بس ما تتاخر هواي. هي هاي الطريقة المضبوطه والاضمن، ويا حبذا يكون التحميل بالليل لان التحميل اسرع. شوفوها هسه نزلت كاملة، ما بيها اي شيء، ونزلت عندي بالتليفون. okay حبايب، راح اخلي لكم الرابط وانتم حملوهم وسووا نفس الطريقة اللي سويتها وماكو اي مشكلة، بس اتبعوا الشرح بخطوات، واعذرونا على التقصير، هاي اول مرة اشرح يعني. بالخدمة.